وعباد الله ما عندي زهر، بغيت نتشهر حيت انا موهبه. مشيت اسيدي باش نشارك في البرنامج ديال لاله العروسه، مشيت لعندهم بوحدي، قالوا لي فين هي المراة؟ قلت لهم في الدار. قالوا لي غتمشي تجيب مراتك وتجيب معاك امك. بيني وبينكم ما قالوا حتى شي كلمة ديال العيب. مشيت للدار باش نجيب الوالدة ونجيب المدام، وين ليا الوالد؟ 45 عام ديال الرجوله، 45 عام ديال الزواج، جيتي انت دابا يا الشماته بغيت تبين مراتك وتبين لي حتى مرتي. لا ما عندي زهر، ما تقبلتش في لاله العروسه. وانا نقول مع راسي علاش ما نديرش داكشي ديال الضحك والكوميديا ونمشي stand-up. مشيت نشارك في stand-up، مشيت لعندهم وانا نوقف قدامهم، قالوا لي عندك سكيتشات؟ قلت لهم كاينين. قالوا لي عندك المعارف؟ قلت لهم كاينين. هما يفرحوني، عارفينك بلي عندك الموهبة وكتقاتل وما كرهناكش معانا. شكون هم المعارف اللي كتعرف؟ قلت لهم الوالد. هما يقولوا لي dommage ما كنعرفوش. تما وانا نعرف باللي الموهبة والسكيتشات وما كافيينش، وانا نعرف راه ما عنديش الزهر، ما تقبلتش في stand-up. وانا نمشي للدار قلت راه نطيب بعدا شي بيضة ناكلها شوية، راه نتفكر مع راسي باللي انا عندي بعد داكشي ديال الشهيوات خطير فيهم. وانا نمشي للبرنامج ديال ماستر شيف، قالوا لي شنو كتعرف دير؟ قلت لهم انا راه كنعرف نسلق البيض وكنقلي البيض وكنرجع نقطع داك البيض اللي سلقت. دابا هما بغاو يشدوني وما يقولوا لي طيب لينا شي حاجة، ما يمكنش نطيب ليهم انا راسي وما كنطيبش ليهم. عرفت ما عنديش الزهر، ما تقبلتش في ماستر شيف. وباش تعرفوني ما عنديش الزهر، وحتى من مختفون وما عنديش الزهر نبان فيها. 15 يوم وانا غابر على الدار، نهار جيت للدار هو يقول لي الوالد وجيتي جبتي شي فلوس؟ الوالد matérialiste. شوية وانا نقول مع راسي علاش ما نشاركش في رشيد شو، وانا نتفكر باللي كيوكل بنادم الحار ومع خوكم فيه البواسر. تما وانا نعرف راه ما عندي زهر، ما تقبلتش في رشيد شو. دابا بيني وبينكم شو ميشا ما تبغيش تدوزني معاه في البرنامج؟ دابا جاتني واحد الفكرة، غنلبس شي قفطان ونمشي ندوز في برنامج ديال صباحية دوزيم. مشكلة واش يقابلوني ولا ما يقابلوني، وزعما القفطان يجي معايا. بصراحة هاد البرامج كاملين ما غنتقبلش فيهم، داكشي علاش قررت ندير قناة في اليوتيوب. كنت باغي ندير فيها روتيني يومي، ولكن dommage الكورونات كلهم مزيرين. ولكن ما تخافوش غندير شي محتوى كوميدي، شي واخا ما تضحكوش المهم تضحكوا عليا. داكشي علاش من هذا المنبر تنقول لكم دير واحد abonné ودير معاك واحد ال commentaire والسلام عليكم. dommage حتى من ال commentaire ما داروش.